الوحيدة في الدولة المنوطة بالعمل السكاني أو بمعنى كلمة سكان. فلو جهة تانية خدت الليد واشتغلت في اللي احنا بنعمله دلوقتي ببساطة جدا هيتقال لنا عيب، هو انتوا فين؟ فاحنا بنتكلم في مكان في بيته. السكان لازم تبقى تطلع من هنا، والشراكة من هنا، والتنفيذ منه ان شاء الله من خلال المجلس القومي للسكان. بس الفراغ يملأ بك او بغيرك. نعم. الفراغ يملأ بك او بغيرك. نعم. يمكن ده نرجع تاني للصلاحيات. لازم صلاحيات المجلس ترجع له تاني ويعاد صياغه هذه الصلاحيات، لان دي مهمه جدا جدا ان هو يقوم بدوره. ده محتاج صلاحيات جديده او تفعيل الصلاحيات الجديده. الحقيقه انا بتفق تماما مع كل الزملاء والزميلات اللي اتكلموا. صلاحيات المجلس من سنه 85 حتى الان مستمره رغم اختلاف التبعيه. يبقى نفعلها. مشكله المجلس التبعيه. ان كل واحد بيتبناك شويه. من اول رئيس الجمهوريه لحد مش عارف. يعني دي بس مجلس هو لازم يكون تبع مجلس الوزراء، لكن مش تبع وزاره، لانه كل الوزارات المفروض ان المجلس بيجمع كل الوزارات، فما يجبش ان هو يتبع اي وزاره. يعني ده مهم جدا تفعيل هذا. انا بتفق مع الزملاء والزميلات اللي اتكلموا، وانت دكتور محمد قلت كتير من اللي انا عايزه اقوله. مهم جدا ان الورقه دي ما تركزش فقط على مساله تنظيم الاسره والتباعد بين الولادات والكلام ده كله. محتاج ان احنا نحط المشاكل المجتمعيه اللي احنا كلنا بنحس بيها كنتائج من النمو السكاني المنفرد. لازم نتكلم عن الميه والاراضي الزراعيه واطفال الشوارع وكل المشاكل اللي بتنتج عن هنا عن المساله دي، وندعمها بارقام وابحاث. واعتقد احنا عندنا الحاجات دي كلها. الحقيقه انا بقول ايه، انه احنا فعلا في لاعبين اساسيين ما نقدرش نشتغل من غيرهم. فمهم جدا جدا السياسيين بالذات بكل انواعهم والمجتمع المدني مهم جدا ان احنا ناخد رايه. هناك اليتين انا بتصور ان احنا نقدر نبتدي بيهم. يا اما ان احنا مجموعه من الخبراء اللي موجودين حوالين الترابيزه هنا او بعض من اللي مجوش ينقحوا هذه الورقه وبعدين تتبعت للعيبه كلهم عشان يرجعوا لنا رد الفعل بتاعهم، يا اما نبعتها زي ما هي وننتظر رد الفعل ونحطه جوه الورقه. انا بعتقد انه مهم جدا ان احنا ننقح الورقه دي. هي اساسا كويسه جدا، بس محتاجه ان احنا نعدل فيها شويه ونبعتها لكل اللاعبين ونستنى رد الفعل، وبعدين نحط رد الفعل بتاعهم جوه الورقه وتبقى دي ورقه نهائيه ويبتدي المجلس يشتغل عليها. ده رايي. طب كده نقطه بس صغيره هو الحقيقه لابد ان يصمم حواليها، مش مساله يعني مجرد الارسال، لابد ان تصمم عمليه لحوار سياسي حواليها. لانه دي مساله تتجاوز اهتمام وزاره او اهتمام سلطه تنفيذيه ما. انا متصور انه لابد ان يحدث شكل من اشكال التوافق، وانها بقت كلمه مستهلكه يعني بشكل، لكن توافق حول هذه الرؤيه، وبالتالي لابد ان تصمم عمليه سياسيه محكمه. يعني مين الاطراف، يعني تعمل مابينج، مين الاطراف الاساسيه التي يجب انها يحصل انجيجمنت للرؤيه دي ونقاش معاها. ده جزء من حضرتك في التصميم في الترتيب. هل ده قبل ولا بعد؟ بعد الصياغه اوليه. بعد الصياغه في وسط الخبره بعدين بعتبره مقترح وبيتعرض على الاطراف. فانا بس عشان خاطر ترتيب البروسس نفسها الكتب دي تبقى ماشيه. خلاص الاستاذ شريف اتفضل. شكرا. انا يمكن مش هقول حاجه يعني اضافه اكتر من اللي قالوا الاخوه الزملاء. عايز بس دايما بحب انا احط الحاجه في صوره ستيبس كده او خطوات، واقترح ان احنا واحنا نحط الخطوات دي ما ننساش نحط تايم لاين لينا لغايه الفاينل برودكت ما يطلع كلنا نلتزم بيه. انا رايي الورقه من اللي احنا اتكلمنا فيها شويه جابس محتاجه انها تتحط فيها، زي ما قلنا محتاجين نتكلم على الشباب، المراه، الاطفال، ربطها بمؤشرات التنميه البشريه. فانا رايي ان اول خطوه ان الورقه دي تروح لمجموعه خلال ايام او حسب الطريقه اللي هنتفق عليه، ترجع كل واحد حاطط الجابس اللي هو شايف ان هي كانت مفترضه يملاها في الورقه دي،
تتولى الخطوه الثانيه ان مجموعه من الساده الموجودين النهارده على الترابيزه يتولوا صياغه نهائيه لهذه الورقه، وبعد كده الورقه دي ترسل او يستدعى عليها الخبراء الممثلين للجهات الاخرى والستيك هولدرز المختلفين عشان يحضروا يناقشوا هذه الورقه وناخد الكومنتس والفيدباك عليها. بعد كده انا اقترح ان الدوكيمنت اللي هتطلع في الاخر دي اللي هي باتفاق الخبراء النهارده او المجموعه دي ومجموعه الخبراء الخارجيين من الجهات الاخرى، انا اقترح ان الورقه دي حاجه من اثنين، يا تصاب بشكل زي ما الدكتور هشام يجب انها تكون وثيقه قوميه للحوار السياسي والمجتمعي حولها، لان هي دي اللي هي بتحدد للمجلس قد ايه من الارض هو الفعليه اللي يقدر يتحرك عليها سياسيا وفنيا بعد كده لما يجي يتحرك. انا اقترح انه لازم ده يتم في شكل ندوه او لقاء مشترك كبير مع سواء مجمع او منفرد مع عدد من الاحزاب اللي ليها تواجد كبير في الشارع. البرلمان لازم برضه يتواجد بحيث ان احنا نتحاور معاه ونعمل عمليه الاديوكيشن ليه برضه، نحاول نقنعه ونعمل ماركتنج للافكار بتاعتنا معاه. سياق اخر للورقه دي انه نكتب عندنا كذا فيرجن، يعني فيرجن للسياسيين، فيرجن للاعلاميين تطرح للاعلام، وفيرجن للخطاب الديني. ودي حاجه تستخدم احيانا لانه احيانا من الصعب ان انت تحط حاجات ملخصه لديفرنت تايبس اوف اودينس في نفس الوقت. فانا بخلي الورقه عندي دوكمنت اساسيه بعدل منها السياسيين، بس ما بتغيرش في الارقام ولا حاجه، لكن التون واللغه المستخدمه ما هياش اكاديميه لكنها سياسيه. لما بتكلم على الاعلاميين بديهم في شكل البريس ريليس او الحاجات اللي الكوميونيكيشن بيبرز. لما بتكلم على الدينيين بديها شويه دعم من الدين اللي هو ممكن يعدل من خطابه الديني. بالنسبه لحضرتك قلت المجلس قومي للسكان هو الجهه المنوط بها المشروعات السكانيه. انا اتذكر انه كان مفيش جهه في مصر تعمل اي اتفاقيه او بروجكت بدون ان تضيف المجلس القومي للسكان عليها. كان جميع الجهات ملزمه انها ترسل تقارير الانجاز بالمجلس القومي للسكان. الصلاحيات دي ما زالت موجوده. انا اعتقد في تقرير المؤسسه اللي عملته للمجلس في 2009 كان احد التوصيات الاساسيه ليه ان المجلس ما عليه غير ان هو يقوم بدوره وياخد الصلاحيات دي ويتحرك بيها. قد يكون منافي للعقل ان يبقى انا عندي صلاحيات متابعه جهات وانا ترتيبي في الهيكل الاداري للدوله اقل من الجهات اللي انا بتابعها دي. لذلك احد التوصيات الاساسيه لازم نبص عليها برضه في نهايه المطاف سواء مؤسسيا او فنيا ان المجلس لابد انه يرجع للشكل القديم. للاسف احنا نتقدم، ده بقوله من 2009 المجلس القومي للسكان يجب ان يتقدم بالتقدم الى الخلف. لازم نرجع لاوضاع الثمانينات مره اخرى لما كان كل الناس بتشتغل مع المجلس والمجلس ما بيشتغلش لوحده. غير كده هنبقى برج لوحده. شكرا. شكرا يا شيرين. انا عايز الخص الخطوات اللي حضرتك قلتها لان احنا عشان اذا كان مقبوله من الموجودين. نمره واحد الورقه دي ان شاء الله هتروح لكل الساده المشاركين حتى اللي مشاركين. كويس علشان سواء على الايميل او يعني بحيث ان هم فعلا يجدوا لهم كل واحد اضافه او تعديل او زياده او خاصه الجزء اللي قاله الاستاذ هشام عجبني قوي لان دي الرؤيه اللي هيشوفوها الحقيقه. فكره العدد بالنسبه لهم ممكن يكون ليها رد فعل سلبي للاسف. الحاجه الثانيه بعد او انا بقول الخطوات عشان بعد كده بيان تقول كده المواعيد بقى. بعد ما يتجمع الاراء هتبقى في لجنه مصغره من ناس متخصصين في العمل. اعتقد انها ما تزيدش عن 5. كويس. يقعدوا مع بعض ويحاولوا يدخلوا يعني معظم هذه المقترحات او الاضافات او التعديلات المطلوبه من الساده الخبراء، ولو انا ما بحبش كلمه الخبراء دلوقتي من كتر الاعلام
الحقيقه. بعد كده بناخد دي وبنرجعها تاني يا شيرين للمجموعه نفسها لاخذ الراي فيها تاني. كويس؟ مش كده برضه حضرتك قلت؟ فاينل ابروفال، عشان فاينل ابروفال يبقى دوكيومنت بنقول عليها يعني نظره نهائيه. خلاص؟ وبعد كده بناخد ده وبنقعد نشتغل عليها تاني لو جالنا اي تعديلات بحيث نوصل لشكل نهائي. انا ارى انه في خطوه في النص ممكن تخش دلوقتي في التوقيت ده، وبعد المراجعه الثانيه والشكل النهائي من وجهه نظر الخمسه اللي اشتغلوا يتم نفس الاجتماع ده وتتعرض عليهم تاني بحيث ان هم يعني فعلا تاخد بقى الشكل النهائي قبل ما نخرج بيها للمجتمع. والمجتمع حضراتكم تفضلتوا يعني هم الاعلام ده رقم واحد، المؤسسات الدينيه، البرلمانيين، الاحزاب، النقابات وهكذا، والمجتمع المدني، بحيث ان احنا في النهايه نلم كل ده في باسكت واحد ونقعد نشتغل عليه ثالث. وانا لما بقول المؤسسات الدينيه بتكلم طبعا على الثلاث مؤسسات اللي عندنا، الازهر والاوقاف والكنيسه، بحيث يبقى فعلا الموضوع واخد صفه قوميه. كويس؟ في مؤسسات رابعه غير دول ولا اصل عندنا في مصر مشكله الفصل الازهر على الاوقاف. ما تستاذنش مني يا كويس، انا استاذن. فالخطوات دي حضرتك متفق عليه تتحول بعد كده. هي فيها خليط من اللي قاله الدكتور راجي على اللي قاله ديان على اللي قاله شيرين على اللي قاله استاذ هشام، ممكن يتحول ده لجدول زمني للتنفيذ يا دكتور ديان. انا متخيل لا انا متخيل انه يوم 30 ابريل يكون عندنا وثيقه نهائيه نخرج بيها المجتمع. لا انا اوكي فاين، بس انا عايز اسال سؤال محرج قبل 30 ابريل. اتفضل. مين يعني مش عايزه طبعا، انا عارفه انه فكره قرايه ورقه وتعليقات عليها دي برضه عمليه بتاخد وقت، ويعني جزء من المجهود وجزء من الوقت. فبمنتهى الحريه يعني مين من حضراتكم يعني عنده استعداد ان هو يعني يبدو بيدربه في هذا الموضوع؟ نعمل ايه بالظبط؟ يعني ايه يعني مين من حضراتكم عنده استعداد ان هو يعمل لنا تعليقات على هذه الورقه؟ لا لو انا بطلب هطلب من كل الناس، يعني انا عايزه تعليقات وزيادات من كل اللي قاعدين على الترابيزه. احنا اتفقنا ان هي موزعه وكله هيجيب لك راي. يعني متفقين يعني كله هيجيب لك راي. تقصدي الخمسه اللي هيشتغلوا؟ لا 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 انا بقى هطلب طلب محدد وواضح. الوقت طيب الوقت هنحدده دلوقتي. من الساده المشاركين الان؟ لان دول الموجودين يستطيع ان يقوم بجهد الحقيقه هيبقى مرهق جدا، يدينا بيانات ومؤشرات الحياه في مصر. ميه، ارض زراعيه، زراعه مش موجوده عند حضرتك، يعني دي هتبقى انكلودد. طب ممكن دي نعمل انا شايف بس احنا بصدد تصميم عمليه طويله جدا عشان بس انا رايي ان احنا بعد ما نفضل هذه الجلسه هيبقى الكونتريبيوشن بتاعنا ربما يكون محدود، احنا هنشتغل كل واحد. انا رايي انه في ملاحظات كثيره تتكون مجموعه صغيره تشتغل على الملاحظات دي وتحاول تنقحها، واذا تلقت من الفريق اللي شارك في هذه الورشه اي ملاحظات تاخذها في عين الاعتبار اذا تلقت، يعني لان هي خلاص وزعت على الناس واذا كان هيقدروا يقدروا. انا بس بتكلم على بروسيس اقصر واكثر فاعليه، ودي تتوفر ودي ممكن تبعتها بقى اذا برضه في فيدباك كان فيدباك، لكن نبدا بيها توسيع دائره النقاش، وخاصه اذا تصورنا ان دي نص ايضا قابل انه يطور، يعني واحنا شغالين هنطور واحنا انا متفق مع الاستاذ هشام لان هو جاب خطوه نمره 2 مع خطوه نمره 1، يعني هي مش قبلها. هو عايز الاثنين يمشوا مع بعض بحيث تبقى فعلا يعني في انجاز ملموس. فمتفقين؟ انا كده يعني كده ايه زي ما انا الاستاذ ياسر بيقول، يعني كده احنا يمكن اختصرنا نمره 1 واختصرنا البروسيس فعلا وهنوفر وقت، بس كده تبقى تايم افيشنت. لكن الافكتفنس نفسها انا رايي انه ناس كتيره البروسيس دي هتكسل انها تعمل ده اللي جاب بالي. ده غير انه اكيد كل واحد فينا ليه
توجه معين وخبره معينه وباك جراوند مختلف. لسه بطريقته ولا ممكن الدكتوره فيبيان تجهز لنا زي انكس كده مرفق بالمؤشرات العاليه للاستاذ هشام طالما الموضوع عند حضرتك. الميه والزراعه والصناعه والشارع والمرور والبوليوشن التلوث البيئي احنا عندنا حضرتك التقرير بتاع التنميه البشريه بتاع ما هو لازم يطلع منه الميكانيه لازم يطلع نقدر ناخد منه لازم يطلع منه نوع المؤشرات اصلا نقدر ناخد منه نوع المؤشرات عندي بس لازم مين اللي هيطلع منه عشان تبقى مرفق يبعتها للساده هي متطوعه بس كحل عملي حضرتك مبسط هو المجلس القومي عليه ان هو يجيب المؤشرات عشان لانه هو قادر المجلس القومي قادر على انه يجمع كل هذه المؤشرات والمؤشرات موجوده في بعض التقارير يعني. فهي الفكره بقى ان عبال المجلس ما يجيب المؤشرات دي ويتعمل بيها انكس او تخش جوه التكست هيبقى الخمسه دول اللي اقترحتهم يا دكتور محمد هم دول يبتدوا يشتغلوا على الملاحظات الدكتوره فيبيان هتقول لنا عليها دلوقتي يعني هتبعتها لنا وتعيد صياغه هذه الورقه بحيث انه في بحر اسبوعين مثلا او كده تكون الورقه جاهزه ويعاد توزيعها على الخبراء عشان يبدا الرأي. ولكن الدكتوره عايزه اقول حاجه من لا الدكتوره موافقه دلوقتي يعني انا خايف انه لو دخلنا كل المؤشرات بتاعت التنميه البشريه في مصر هيبقى تقرير تنميه بشريه ثاني وده هياخد وقت طويل جدا. يعني احنا عايزين الورقه تقول انه الغايه ان احنا عايزين نحقق التنميه البشريه في مصر وعندنا تحديات في هذا الموضوع ومنها تحدي انه النمو المضطرد للسكان تحدي في هذا وانه في علاقه بذو اتجاهين بين التنميه البشريه ونمو السكان انه كمان انه في تباطؤ في معدل انخفاض الخصوبه في مصر ده بيدي تحدي لمشكله التنميه البشريه. هي دي النقطه يعني فاحنا عايزين نعمل علاقه بين التنميه البشريه والسكان دي مش سهله يعني بعض المؤشرات مش هتعملها يعني. بالنسبه لحضرتك يعني لو حضرتك لو خدنا صرف انخفاض متوسط استهلاك او نصيب فرد من المياه من كذا الى كذا انخفاض نصيب فرد من الارض الزراعيه او زراعه من كذا الى كذا لما نتخيل انه سنه 52 كان عدد سكان مصر 20 مليون نسمه وكان ارض المزرعه 6 مليون النهارده بلغنا 90 مليون واحنا 8 مليون فدان انسون يعني حاجات زي كده التلوث حاجات سبيسيفيك قوي بتبقى سطر على فكره يعني فيمكن الدكتور راجل يعني ممكن تاخد نص صفحه ثلاث ارباع صفحه بس تعرف بتبقى انا في رايي يعني رايي شخصي بس الموضوع اشمل شويه ما تزودش قوي فكره العدد بقت مستفزه يعني انا لو قلت له ان برنامج تنظيم الاسره في مصر في 40 سنه وفر على مصر 12 مليون نسمه مش هتفرق معاه لكن لو قلت له ان ده وفر على مصر كام مليار جنيه خبر حضرتك برضه مش هتفرق معاه. اتفضلي هلا وبعدين انا بتمنى اللقاء اللي جاي ان شاء الله ندعو فيه الاعلاميين يشاركوا معانا يعني جزء منهم وبتمنى حاجه ثانيه بالاتفاق مع الاعلاميين برضو ان احنا نعد شخصيات جديده تتكلم عن المشكله السكانيه في مصر للفتره المرحله القادمه يبقى يعني بشكل جديد الناس نفسها اللي بتتكلم عن المشكله السكانيه يبقى بالترتيب معانا هنا كمجلس قومي للسكان احنا اللي نقترح عليهم هذه الشخصيات. نعم. هو بس الرد على الدكتور راجي يعني انا بختلف معاك شويه دكتور راجي في الحته دي. احنا هناخد سيلكتيف انديكيتورز وبندعم الكلام اللي مكتوب في الورقه دي بالانديكيتورز دي سواء هنحطها كانكس او هنحطها في التكست. ليه بقى؟ لان حضرتك المناخ اللي احنا فيه دلوقتي كلمه تنظيم اسره او التركيز على الحته دي يعني بقى مستفز. احنا عايزين نربطه بحاجه اقوى مصلحه البلد كلها. انا لما اقول انه في مثلا مؤشر بيقول لما اصرف جنيه على تنظيم الاسره او على شغل لحد من النمو السكاني هيوفر لي مش عارفه 33 جنيه ولا ايه حاجات زي كده حضرتك دي انت بتجيبه على ارض الواقع انت بتحطه في كورنر فمهم جدا جدا مش هناخد كل الانديكيتورز
تبقى سيلكتد انديكيتورز ومحطوطه في مكانها المظبوط بحيث انه يبقى يؤيد اللي احنا بنطلبه في الورق. اعتقد انه تقريبا في اتفاق على بلاش توافق دي، في اتفاق شبه اتفاق عفوا على بعض النقاط. متى سنتلقى دلوقتي تقول الترتيب اللي احنا قلناه؟ لا يعني انا مش هشتغل كتير في الترتيب، انا هشتغل على الملاحظات اللي اتقالت اوريدي. يعني انا ابتدي اشتغل على الملاحظات يعني انا هبتدي اوريدي اشتغل على الملاحظات اللي اتقالت، لكن في نفس الوقت هستنى من حضراتكم ملاحظاتكم. فيعني لازم نختار الخمسه من دلوقتي بس يعني نقطة يعني انا هبتدي اشتغل على الملاحظات اللي اتقالت النهارده وهستنى في نفس التوقيت هستنى ملاحظات حضراتكم على الورقه مكتوبه. فامتى يكون تقترحوا لانه هنختلف في المواعيد. النهارده الاثنين 2 ابريل، فان شاء الله يوم الاثنين 9 ابريل ده الديدلاين لوصول كل المقترحات. اللي هو الجاي يعني؟ لا بس ندي للناس حريه انها تقول يعني. اصل في مجموعه كتير على انه يردوا كلها على الورقه اللي موجوده دي ويدخلوا كل الحاجات دي. وما ينفعش حضرتك تبعت لنا الفايل ده لازم سوفت كوبي بس محتاجينه فورورد ليك على طول الملاحظات حط بنفس الموضوع. ممكن طب فعلا اعتقد دي اسهل عشان كده. طب ما نيجي نعمل بقى ما نشتغل بروفيشنال ونعمل مدونه كده ونقفل علينا. ما هي اللي عايز يعلق تعليق واللي عايز يكتب البروسيس اللي اتقالت في الاقتراح انه ان احنا الورقه نبني عليها فناخد عليها الملاحظات اللي مشاركين النهارده، وبعدين يبقى في مجموعه من الخبراء يعني مثلا ما يزيدوش عن 5 يقعدوا على الملاحظات دي ويوسعوها بشكل اكبر، وبعدين نبتدي بعد كده نشارك بقى الفاينل درافت ده مع المجموعه اللي حضرتك النهارده ومع مجموعه اخرى. يعني هو دي البروسيس اللي هنبقى عليها. احنا دلوقتي بنقول يعني امتى الوقت المناسب اللي ممكن، وبعدين انا مش عايزه اجيبكم في الملاحظات يعني ان شاء الله ملاحظات يعني مبدئيه جدا ونشتغل عليها. فهل الاسبوع كفايه ولا؟ لا كفايه اسبوع عشان الاثنين 9 ابريل ده الديدلاين لوصول كل بس حضرتك الدكتوره حاضر يعني اللي ما عندوش ورقه فاتحه على دكتوره مؤيد الورقه في ايدي بس عشان لا فوق خلاص. طيب انا استاذن خليكم قاعدين ولا؟ طيب انا لازم استاذن عشان طلع بس اجتماع فوق. انا نزلت وطلعت عشان بس ارحب بيكم تاني والله وسعيد بيكم واشكركم جميعا. شكرا معايا. وبعدين خفت برضه لا اعمل اللي كنتوا عايزين تقعدوا وانا هقفلها وده مش كويس. لا احنا برضه اعتقد ده ميعاد الالتماسات كمان بتاعت المجلس. احنا عايزين على الشغل يا جماعه فضل. طيب وبعدين بعد ما الملاحظات بتيجي بعدها مثلا باسبوع هو ممكن نقعد. تمام. انا بقى في هذه الاثناء يعني هتطفل على حضراتكم تليفونيا بان انا اطلب معلومات اضافيه ويعني مراجع اضافيه بس انا عايز استاذ عبيد الوحيده اللي من خارج الديموغرافيا والمجال اللي احنا فيه بقى. ايه رايك؟ انا رفعت دي بس ما خدتش الكلمه للاسف. يا شيخه معلش لا مش مشكله لا مش مشكله يعني الصحفيين مش قد الاعلام يا لا بس والله مش قد الاعلام يعني. بس الدكتور هشام يعني كانت الكلمه اهم من يعني قال كلام اهم من القلم. بصي يا عبير انا والله محمد لا انا رفعت دي كمان في الجلسه الاولانيه. كل اللي قاعدين عارفين كويس قوي انت اول واحد اشتغلتي معاه في وزاره الصحه في الدرس. طبعا اسمع راي حضرتك. يعني طبعا الورقه يعني مبذول فيها مجهود كبير، بس كان عندي تعليقات بسيطه كده على الصبح. يعني اتقال انه مفيش حد بيتكلم عن القضيه السكانيه كانه هي مش موجوده من ايام من اول الثوره لغايه دلوقتي. بس يعني انا ده جزء من الرؤيه بتاعتنا للقضيه السكانيه ان هي الكلام عن السكان، لكن انا بشوف يعني كاعلاميه مشيت
سنين طويله في القرى والشغل التنميه وكده، انه مش ان انا اجيب كلمه سكان هي دي القضيه السكانيه، لا بتكلم عن اطفال الشوارع وعن الحقوق والعداله، وكل ده كله هو قضيه سكانيه. اذا كان في حساسيه ما دلوقتي في استخدام كلمه تنظيم اسره او استخدام، فاحنا يعني الاعلاميين امامهم موضوعات لا حدود لها لتناول القضيه السكانيه من مداخل جديده، من مداخل انسانيه، من مداخل مصلحه الناس، مصلحه الاسره، تربيه الواقع، وفتح الكلام مع الناس دلوقتي عندها استعداد تتكلم اكتر من الخبراء، عايزين يسمعوا نفسهم، عايزين يسمعوا صوتهم، صوت الاطفال، صوت الشباب، صوت الناشطين السياسيين اللي على الفيسبوك وعلى المواقع المختلفه، المعلمين دلوقتي برضو عندهم وكتير تاني من والعمال والاتحاد العمال. يعني قصدي ان احنا لازم ما نضيقش الحكايه على الاعلاميين بس والسياسيين بس والخوف من البرلمانيين والسياسيين الجدد ولا اي ما يكون. لا، في ناس تانية في المجتمع بيشتغلوا وبيتحركوا في دوائر مختلفه، ممكن نشاركهم معانا وممكن هم بعد كده يكملوا المشوار. في ناس كتير مستنيره في المعلمين، في